اليوم اول نهار عندنا قرايه في تشينا واول نهار كنفيقو بكري. 对不起，对不起，对不起。 هنا هادو اللي كتشوفهم الزرق ديال Alipay، ديك الخضر راهم عاوتاني ديال WeChat. وندوزو المنتج الثاني. صباح الخير دراري. اليوم اول نهار عندنا قرايه في تشينا واول نهار كنفيقو بكري. دابا نمشيو نوجدو الفطور، باقي شي 20 دقيقة عندنا classe، حنا عاد نفطرو. يلا معايا. الفطور. بري طبعا. متواضع واتاي اهم. 10 classe عندنا مع 9:55. طبعا حنا الاخرين ما عرفتش الدراري تا هما معطلين ولا لا، ولكن هاي classe عندنا هنا. Two book. This is our textbook, and we add the exercise book. Exercise book. 对不起，对不起，对不起，对不起，没关系，没关系，没关系，没关系，没关系，没关系。好，我们来对不起，你看，对不起。Okay. سالينا first class ديالنا، ندخلو دابا عندنا شنو بيت. اي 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 انتي كامل انتي بوحدك. ويلا سلكنا وصلنا نبعث message. ما تبدلناش بالغربة، ما تبدلناش. الصراحة كذبت، حمزة ما ماشي هادشي بوحدو، جوج بينا منا كلشي، وهو اصلا ما عرفتش علاش مزرعتي زعما عاد داخل البيت. وخليكم مع فيديو. دراري برسمي دابا خارج، دابا شي 5 وخصني نمشي نتقدى شي الحوايج من centre-ville. اذا نشوف المترو، ما نشوف المترو نوريكم المترو شنو فيه شنو كاين، اللعيبات كاملين نوريكم، خليكم معايا. اول حاجة عجبتني في تشينا هي دابا حيت تشينا كبيرة بزاف، وشنو كيعملوا عندهم بحال كل application عندها موتورات ديال، كتجي كتسكاني الكود صافي وكي كيتفتح لك، كتبدا ب 2.5 كواي اللي هي واحد 3.5 دراهم، 3 دراهم تقريبا، وصافي وكتمشي صافي كتبقى مسكاني، كيقول لك تما كيجي مع ال casque ديالها، كتمشي واحد 25 كم في الساعة. هنا كما كتشوفوا هذه الطريقة ديال الطوموبيلات، تسمى طريق الموتور، لا طريق الطوموبيلات. هنا كاينين هادو كيبيعوا الخضرة في الارض اللي كتكون رخيصة الصراحة على السوق، كمية ديال المواطنات. دابا هادو مثلا ديال شي application، هنا هادو اللي كتشوفهم الزرق ديال Alipay، ديك الخضر راهم عاوتاني ديال WeChat. كل application عندها موتور ديالها، وهي شي حاجة مزيانه الصراحة. هذا هو المترو. انا ما قدرتش نصور فيديو حيت الصوت المترو كان مجهد بزاف. المهم اللي بغيت نقول لكم باللي وحده من اكثر الحاجات اللي صدموني في تشاينا هي عندنا شحال مريم التليفونات، حتى واحد ما مشبر شي كتاب ولا كيعمل شي حاجة اخرى، كلشي جابر التليفون كيشوف في تيك توك ولا كيطلع في ويشات، وهادشي ماشي هو اللي كيقولوا لنا على تشاينا. المهم الدراري ان شاء الله ساليت، مشيت خديت واحد الشغل هنا في باي سكوير. باي سكوير بحال نقولوا centre-ville ديال المدينة اللي انا فيها. و واحد الحاجة اللي واعرة في تشاينا في الليل ماشي عادي. واحد الحاجة اخرى، شوفوا ستافيت عندهم هيبة وكتخلع، والله الا كتخلع. ها هو police station اللي زعما لا وقعت لك شي حاجة صراحة ما عندهم ما يوقع لكنا، هادي ستافيت. ودابا دراري جا الوقت ديال ال unboxing. مرتوني طلبت شي الحوايج من بيندودو وهما وصلوا لي. صراحة طلبتو ما هادي طلبتو باش وصلوا لي 3 ايام تعطلوا باش وصلوا لي، يعني عارف اللي كاين ماشي ما عارفش، ولكن خلينا نشوفوا مع بعضياتنا. دابا هي هادي، والله ما عرفتش شنو هي الصراحه. اي اي اي، هادشي واعر. هادي شريتها تعاوني بزاف في الخدمة ديال اي حاجة كطوال. المهم ها هي، انا نوريها لكم ساعه، نوريكم فيديو ديالها بوحدها، وبما انني جبتها نكملوا بها الفيديو. دي حاجة مزيانه صراحه، باقي ما عرفتش كيفاش كيخدموا بها، ولكن المهم كتبان واعرة. وثاني حاجة كتجي معاها هي هاد ال ring lights ديالها، و حتى ال ring lights كتجي معاها حتى هاد ال adaptateur اللي كيحطوا فيه التليفون. هذا شريته اصلا. OK، خلينا نركبوا هادشي وموراها نوريكم فيديو وندوزو المنتج الثاني. المنتج الثاني هو واحد ال souris شريتها تعاوني في مونتاج، تعاوني في حاجات. حتى هي ال price ديالها نخلي لكم هنا اولا هنا. ما بيهاش صراحة مزيونه، كحلة، ما عرفتش واش ديت انا كحلة ولا زرقاء. المهم so هاد ال USB هادي كيجي معاها USB-C باش تشارجها، وكيجي معاها هذا باش كتخشى في PC وكتخدم wireless، كتبقى مريح. وندوزو لل produit اللي ماجي، هذا الصراحة ما عرفتش شنو هو. شي ماكينة اللي شي. المهم هنا اذا كتشوفوا هذا بحال produit بحال كتعملوا على PC ديالك وداكشي، ما عرفتش علاش PC كتعملو باش كتنقيه، باش كتهلا فيه في keyboard، PC، طوموبيل، اي حاجه. انا عندي حتى الطوموبيلات، عندي صراحة الطوموبيل، انا شفت ديال PC وشريت. المهم حتى هي ال price ديالها تجبروه هنا ولا هنا، وراه ماشي شي حاجه. وندوزو ل produit اللي ماشي. so produit اللي ماشي هما واحد ال LED كنظن، ها هو كما تشوفوها كيوصل به هذيك. صراحة انا شريتهم حسب لا يكونوا كبارين شوية، ولكن طلعوا صغارين، ماشي داكشي اللي كيخصني، حيت دابا ملي كتجي تشري كتجبرو بشي 100، هذا كنظن فيه واقيلا مترو ولا مترو ونص. المهم ولكن كيبقى مزيان. غنخليكم تا هو ال price ديالو هنا اولا هنا. وندوزو ال produit اللي ماشي. ال produit الاخري اللي شريتو هو هذا، وانا نوريكم شنو هو. هنا هاد اللعيبات هادو كتشريهم كيجيو باللصق ديالهم، كتلصقهم وكتعملو في الحيط. هاد اللعيبة هادي شريتها من ال casque، كتعمل فوق فوق من ال casque، كيبقى casque من جوج دراهم. المهم كلشي غادي نكون وريتو لكم، ال price ديالها تا هو غنخليكم هنا اولا هنا، وصافي هكذا كنكون سالينا unboxing ديالنا. دراري معكم ايمن، student هنا جديد في China، باقي جديد، باقي ان شاء الله 3 سيمانات، يعني باقي ما عرفتش بزاف الحاجات في China، ولكن داكشي اللي وقع لي كنظن راه عرفت بزاف. المهم عملت هاد ال chaîne هادي باش نبارطاجي معكم activities، الثقافة ديال China، راه عالم اخر. ملي كتجي هنا كتبان كلشي مبدل، الحياة مبدله، التفكير مبدل، الناس كلشي مبدل. لو بغيتو تعرفوا اكثر على China، اي حاجة فيها، اي حاجه، اي سؤال عندكم فيها، اي حاجة بغيتوها، ما عليكم غير تابوناو، commentaire، سقسيو، هضروا. باقي ما عرفتش كلشي، ولكن كنوعدكم بكلشي غادي نعرفوه، كلشي غنعرفوه معاكم. كان هذا هو الفيديو ديالنا اليوم. الا بغيتو story time ديالي من المغرب ل China، الدراهم اللي وقعوا لي، عليكم غير تكتبوا في كومونتيرات، خليو اي حاجة مزيانه ديالكم. شكرا الدراري وتهلاو. 爱的不容易，没有你在心上有你在眼眸。爱的不容易。 انا ما كنقول لكم عالم اخر، عالم اخر.